السلام عليكم الاخوان، تحياتي للجميع. بالنسبه لهاد الاسترالوبا الاخوان تبارك الله راه ما شاء الله في البيض، راه واحد السلاله اللي بياضه تبارك الله، ولا لقات الجو المناسب تبارك الله راه كتزيان، راه كتزيان وكتعطي الانتاجيه بوفره الى وفقها الجو. انا راه كنت كنعاني مع الاسترالوب صراحه، راه ما كانش عندي هاد الكوار اللي درت، كنت كنعاني معاه، ما كانش كيصدق ليا بصراحه، لانه هو كيبغي تربيه مفتوحه ويكون عنده ما يكونش الزمت عنده. شو الاخوان كيفاش داير الكوري؟ هادشي هذيك الكوطي اللي فوق كامله راه مفتوحه، ومن الداخل راه ما دايرش بيناتهم الحد. انا نوريكم كيفاش داير بيناتهم وما كاينش الحد، يعني كيتهواو بالمعقول. ها هو هذا المليح تبارك الله، هادو راه مسيني النوبه باغين يبيضوا. والديكور شحال بايضين دابا خوتي، دابا راه الصباح شحال بايضين، يلاه بيضين ثلاثه تبارك الله الخيرات. الاندلسي قبيح الشوك، راني مخلي بيناتهم. يلاه هذاك اللي جيت الاخراني اللي ليه هو اللي داير فاصل بيناتهم، داير واحد الباش فيه متر بالنسبه هادو، راه ليبر باش تبقى تهويه. وما كاينش كولوندير، يعني ما عندهم من غيدخل كولوندير، من الفوق مسدود ومن هنا مسدود، يعني مخلي لهم غير قدام من هنا. والحمد لله الامور راه ماشيه مزيان، اللهم لك الحمد. ايه هاد لي جورن يا خوتي اللي مازال عطل في البيض، كانوا كيبيضوا ثلاثه د النتوات، دابا بقات غير وحيده مازال معطل، لان مازالين صغار بحال دابا. هذه كتشوف راه باقا على التوك، هاي باقا صغيره، هي راه واجده البيض ولكن باقا ما رشمت، باقا ما باضت. الذكوره خوتهم خلاص. هذيك راه هي كانت كتبيض اللي طالعه في وسط الخشبه، هذه كانت كتبيض وقطعت، هذيك باقا صغيره، اختار الداخل هي تبيض وحده اللي باقا كتبيض فيها راه هي الداخل. يا دابا ان شاء الله دابا كلشي غيتحرك البيض ان شاء الله. دايو معنا، دايو معنا الاخوان، دايو معنا، يسهل لنا الله تبارك الله. الفخامه وستي الاسترالي والبطال كي دايره وانت بخير. شو الاخوان، والله القسم اقسم بالله خوتي، لا هاد المجال الا فيه الصرف، اقسم بالله خوتي لا هاد المجال فيه الصرف. تحياتي الاخوان، كي بقيتو بخيرين؟ ها هي الديجه المريضه الحمد لله، هي تشافات وتعافات الحمد لله، ولات مزيانه. انا جبتها دابا دخلتها مع القطيع، حطيتها دابا، يلا سيري سيري سيري، اللهم لك الحمد، الحمد لله دام فضل الله علينا. ايوا برافو عليك، يلا سيري مع خوتك، برافو عليك، الحمد لله.